خوتي، السلام عليكم، تحياتي لكم. ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو. هذا الفيديو غنديرو على حساب الناس اللي كيبغيو يربيو الفراخ. كنصحكم بالطير calopsitte وال dressage ديالو خاصك تاخدو باقي صغير، تقريبا 20 يوم، 25 يوم، كتاخدو كتكمل ليه الماكلة ديالو bien sûr، كتعامل معاه غير كيتم غادي كيكبر، كتعامل معاه بحال ولدك، كدوي معاه عادي، تكلم معاه، دوي معاه، قول لي ارا راسك حبيبي، السمية ديالو، وتقول لي سميات اللي ما يكونوش طوال باش يحفظهم. ها انت بحال دابا هذا مسمي ريكو. ها انت شو، طلع، زيد طلع، زيد طلع، ها انت زيد طلع، ارا راسك. ها تعامل معاه بحال ولد، يعني كتعامل معاه عادي. هو صعيب باش يتكلم مع البنادم، ولكن الا عرفت كيفاش دريسيو على الكلام يدوي عندك. حبيبي، حبيبي، oui oui، حبيبي، السلام عليكم، السلام. بحال ريكو دابا راه كيهضر، كيقول السلام عليكم حبيبي، ارى راسك فاطمه، اي لعبه كيسمعها كيعاودها، الله اكبر، والله العظيم كلشي كيقولوا. ها هو شتي هذا وريكو dressage ديالو وما كيعضش، ما يعضك ما حتى شي حاجه. هو راه خطير في العضه ديالو، ولكن ما يعضش حيت مدريسي. هذا هو اهم حاجة علاش كتاخذو من العش باقي صغير، باش يولف على بنادم وما يعض، ما تكونش في هذيك الغريزة ديال العضان، ما يعض لك لا ولادك لا حتى شي حاجة. ويوميا فيما تكون مساليك تخرجو من القفص ديالو بحال ما هكا كيما كندير لي انا، كنلعب معاه، نهضر معاه كلشي، وكندريسي بحال ما كان هو ال dressage. ويك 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 ريكو. ريكو. هلا خوتي، الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيو، واللي ما مابونيش عندي يتابونا عندي. يلا تحياتي لكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.